السلام عليكم الاخوان. والله الا شفت تعيد في الحسد، ما عمرني شفت بحال هذا الشيء. هذا اللي كتشوفوا ليه، هذا هو بيم الاخوان، هو بيم. هذا normalement حل دابا ماتشي 3 شهور ولا 4. تخيل معايا، شوف كازيون كازيون، عرفتي من دون الدنيا كامله، قسما بالله غير كيخلوها تتحل بيم هنا، ها هي، وتبع كازيون تحل هنا. هذه في هذا مثال في اسفي، وقيس على ذلك في جميع المدن المغربية غتلقى هذه المساله. تركيا كتحل هنا، كتحل الميسر حداها. الفكرة المصيبة هي ان ما كاينش شي مغربي حاول يدير سلسلة متاجر شي حاجه. يلا بدات شي تجربه قصيرة في اكادير وربما في كازا. عندك في الراس ديال هنايا في اسفي، في الحي المحمدي، تحلت بيم هي الاولى، تبع كازيون حداها. يعني شنو تيقول لك؟ تيقول لك عوض ما تدخل هنا، اجي شوف بعدا ضرب دويره عندي، غتلقى شي اثمنه احسن مني، عاد دخل تمايا وقيس داك وشري. ترى علاه حق الله على هذا. وهذا الشيء راه هذا ما كاينش عنده شي عنوان اخر الا نشدك نزمطك. هذا ديك القضية التنافسية وشكل لا نزمطك. كان انا كنقول غالبا بيم مع هذه المنافسة الشرسة من كازيون، بيم غادي تودع 100% الا لما جابت شي حاجة تاهي top. ولاحظ معايا الحاجة اللي صعيبه، انا اللي باش تفهم ليا، هو علاش جوج شركات كيتفاتنوا باش انهم كل وحده تطيح على اختها، ولكن في المغرب كيجوا اربعة الشركات ديال المحروقات ولا 5 ولا 10 كيتفاتنوا باش حتى وحده ما تطيح على اختها، كل شيء يبيع لك بنفس الثمن، باش الا لقيتينا تشري مع دي، لقيتي الاخر تشري مع دو، لقيتي الاخر تشري مع دو. المحروقات 15 50 15 50 15 50، في اي شركة دخلتي 15 45 15 65. ولكن ملي يجي البراني عندك يتنافس، ولكن المغربي ازمط بوك. انا كنقول على راسي هذه، ماشي على الاخوة اللي كيتفرجوا. ازمط بوك تندوي على راسي، لان تندوي في واحد الغليل داخل. ملي كنشوف براني تيجي عندك المغرب وتيحاول انه يتنافس في بلادك، وولد بلادك كيحاول انه يوحد الثمن باش يبيع لك انت بنفس الثمن. وراه قيس على ذلك، ماشي في المحروقات، راه فين ما مشيتي في اي domaine في المغرب خداتو شركة مغربية كطحنك.